حيك. انت لو كنت بتقدر، انت لو كان عندك دم، انت لو بدأت زي عمك، انت لو كنت بتقدر. الثقل شمرة مو تعلوم. روح ورا الشاشة، روح. اجيب مي، روح جيب مي، روح جيب مي. طقه طقه طقه. صافي، عيدها عيدها، انزل ودز مرة ثانية نفس الاغنية هاي مال الدخول مالتك. روح اخوان صوروا. شنو قال ما صوروا؟ بس اذا تسوون فيها دقه. بس علي صوت، اعتمك علي صوت عمود الحركة تكون حلوة بالدخول. يلا okay. مبروك الطفيه. جيبونا رابع. بعض الأحيان يندم الإنسان على أفعاله. وجهك يلمع، شنو كنتور؟ شنو هذا؟ على ماي قزاز جايبه؟ راسك صغير وجسمك كبير، شنو ركسونه؟